صباح الخير، يعطيكم ألف عافية. اليوم رح نكمل بالمحاضرة الثالثة بموضوع دورة الاتصالات الميكروية مايكرويف كوميونيكيشنز. طبعا أنا بعتذر، امبارح ما قدرت أساوي الجلسة يعني عندي تدريب لمهندسين فأخذت وقت زيادة امبارح، وبتعرفوا بقى هالقصص بتاخد وقت. طيب، مايكرويف كوميونيكيشن برنسبلز. نحن بأول جلستين حكينا عن موضوع الاتصالات الميكروية بالأساسيات تبعها. حكينا بموضوع الاتصالات المكروية بالأساسيات تبعها. رح نرجع نعيد ملخص سريع لهذا الموضوع. إنه نحن في عنا موضوع الأمواج الراديوية، كيف تنتقل من المرسل للمستقبل أو من بوينت تو بوينت أو حسب آلية الانتشار. حكينا عن التردد، إنه هو عدد الهزات اللي بتطلع من الهواء خلال ثانية واحدة الهرتز. حكينا عن أطوال الأمواج. حكينا إن الميكرويف ترددات عالية جدا. حكينا ليش ترددات عالية جدا، ليش مترددات منخفضة إلى آخره. حكينا بعدين كمان عن موضوع الانتشار، إنه في عندنا ثلاث أنواع للانتشار بشكل رئيسي. ممكن تكون أمواج سماوية أو أرضية أو تتبع خط النظر، والمايكروويف غالبا تتبع خط النظر، نتيجة إن إحنا عم نستخدم تردد عالي جدا. والترددات العالية عالية الضياع بتكون، وبالتالي أنا بدي أحاول أقلل من المشاكل أو الانترفيرنس أو التبعثر والانكسار، هالقصص هي قدر الإمكان. فمشان هيك بتكون الإشارة بوينت تو بوينت، يعني تتبع خط النظر. بعدين حكينا عن شو يعني مايكروويف، من اجت الكلمة بوينت تو بوينت. حكينا شو يعني دش كبير ودش صغير بالنسبة للموضوع. ليش الدش أصلا، يعني ليش شكل هوائي بالمايكروويف. طبعا هذا الهوائي بسموه بارابوليك أنتينا. بارابوليك يعني بيكون معه سطح عاكس. طبعا السطح العاكس نحن لحتى بشكل رئيسي نزيد الربح ونعمل أضيق ما يمكن للإشارة مشان تكون ذات انتشار جيد جدا وتصل للمسافة اللي أنا بدي إياها، أو على القليل للطرف الثاني. طبعا حكينا عن شو الفرق بين الترددات المنخفضة بالميكروويف والترددات المرتفعة. الباندات إن في عنا سي باند والكيو باند والكي اي باند والاي باند. اليوم وصلنا حتى 80 جيجا هرتز. حكينا عن حجم الهوائيات، عن عرض الحزمة، المجال الترددي، التأثر بالمطر، هالقصص هي كلياتها. بعدين قلنا شو تطبيقات الميكروويف. كنا عم نحكي على هيتنج كوميونيكيشن، عم نحكي على تواصل مع مجتمعات لاسلكية إلى آخره. مقارنة بين الميكروويف والفايبر حكينا عليها. حكينا عن تقنيات الميكروويف، وإن في عندنا نحن أول شيء بلشوا بالأنالوج، بعدين انتقلوا لشيء بيسموه بي دي اتش. والبي دي اتش هو عبارة عن ديجيتال مايكروويف كوميونيكيشن بليسيو كروناوس ديجيتال هيراركي. يعني بتنبعث الداتا بشكل شبه متزامن بين الطرفين. حكينا انه في عندنا تقنيات كتير. في عندنا الاي 1، والاي 1 تقريبا حوالي 2 ميجا بت بير سكند. ممكن تلاقي 2 4 اي 1 نات، يعني اي 2 4 اي 2 يعني اي 3 وهكذا، حتى يقدر يزيد سرعة نقل البيانات. بعدين حكينا عن الاس دي اتش، اللي هي التقنية الأحدث اللي بتنبعث فيها الداتا بشكل متزامن سينكروناوس. وفي حكينا عن الاس تي ام واحد اللي هو بينقل تقريبا حوالي 155 ميجا بت بير سكند. في عندنا الاس تي ام 2 و3 و4 حسب بقى شو نحن عم نستخدم. حكينا عن الاي 1 انه هو عباره عن 32 قناه. كل قناه بتاخذ 8000 عينه ب 8 بتات، بيطلع 64 كيلو بت بالثانيه. ضرب 32 قناه بيطلع 32 ميجا بت بير 2 ميجا بت بير سكند. وفي عندنا قناتين مثل ما قلنا غير مستخدمتين، اللي هن قناة صفر وقناة رقم 16. وهنا حكينا عن عملية المالتبلكسينج، التجميع، انه نحن نقدر نجمع مثلا 4 اي 1 لحتى يطلع معنا اي 2 اللي هو حوالي 8 ميجا، 4 اي 3، 4 اي 2 لحتى يطلع معي اي 3 اللي هو حوالي 34 ميجا، وهكذا. حكينا عن الفريم والتايم سلوت والتجميع تبعهم. بعدين انه نحن نقدر نجمع مثلا بي دي اسات مع بعض البعض. ممكن تحكي بي دي اتش، ولكن عدة بي دي اسات تبعت اشارتها للبي اس سي، او مثلا من بي اس سي لبي اس سي ممكن نحكي اس دي اتش مثلا، اس تي امات او هيك شيء. حكينا عن الفريكونسيات، السنتر فريكونسي والسبيسينج والقصص هي. تعديل الإشارة، طبعا حكينا عن التعديل إنه نحن اليوم بنستخدم الميكروويف إشارة رقمية، ما بنستخدم إشارة أنالوج بسبب التشوه والضياع اللي ممكن يصير على الإشارة والانترفيرنس والسكيورتي ايشوز والقصص هي. فنحن بنستخدم إشارة ديجيتال 1001 لحتى نقدر نحن نبعث إشارة، نعمل لها موديوليشن
طبعا عدة انواع الموديليشن، في عندنا اي اس كي واف اس كي وبي اس كي حسب بقى طبعا يعني كل شيء له شيء. يعني الاي اس كي ممكن نحن نلعب بموضوع الباور، الاف اس كي ممكن نحن ناخذ دقة عالية جدا من ناحية التأثر بالانترفيرنس وبالضجيج. ممكن بي اس كي بالنسبة لموضوع السكيورتي. فبالنهاية بدنا نحصل نحن على إشارة، هي الإشارة بدنا نبعتها. بعدين حكينا عن موضوع التعديل، وقلنا انه مثلا الكيو بي اس كي نحن في عندنا عده انواع للتعديل. تعديل الاشاره، طبعا الهدف من التعديل هو انه انا اقدر ابعت اكبر سرعه نقل بيانات ممكنه، لانه زياده رتبه التعديل بتؤدي لانه انا بقدر ابعت اكبر داتا ممكنه. فبدايه نحن كنا عم نحكي على باينري بي اس كي. والباينري بي اس كي بنعدل بت بت، يعني 1 0 0 1. بعدين في عندنا كيو بي اس كي بنعدل بتين بتين. بعدين في عندنا 8 بي اس كي بنعدل 3 بتات مع بعض. بعدين في عندنا شيء نحن سميناه الكوام، اللي هو كواد امبليتيود موديوليشن، اللي هو نحن نقدر نعمل عملية تعديل. بنلعب بموضوع المطال والزاوية مع بعض البعض، وبنحصل على رتب تعديل تتراوح من 4، يعني كل 4 بتات بعد لهم مع بعض البعض. اليوم وصلنا لحد 4096 كوام. طبعا أرقام كتير كبيرة بالنسبة لموضوع تعديل البتات، وبالتالي سرعة نقل البيانات عبر اللينك. وحكينا إنه إذا كان في عندي أمطار ممكن سرعة رتبة التعديل تنخفض، وإذا كان الجو صحو ممكن رتبة التعديل تطلع. هذا الشيء لما بقول رتبة التعديل تطلع، معناتها في عندي سرعة نقل بيانات كتير كبيرة، مثل ما إننا شايفين ممكن توصل 300 400 ميجا بت بير سكند باللينك. ولما بتنخفض ممكن توصل 10 ميجا وغيره. طبعا هذا الشيء سميناه adaptive modulation. adaptive modulation اللي هو adaptive modulation تعديل متكيف، والله حسب الجو بيشتغلوا. يعني مطر بينزل، صحو تطلع رتبة التعديل، وهكذا. بعدين حكينا عن موضوع شو بتألف اللينك المكروي، واتفقنا انه احنا في عندنا قطعة تحت اول شيء بتكون موجودة بالكابينة بيسموها الاي دي يو، اللي هي اندور يونت، اللي هي شغلتها الرئيسية مثل ما حكينا تعمل اكسس، تعمل ارسال مالتيبلكسنج، دي مالتيبلكسنج لعده لينكات. مثلا اذا انا كان عندي هذا البرج جامع عده لينكات، ممكن تعمل تعديل وفك تعديل للاشاره، وبتخرج الاشاره للكبد المحوري اللي هو الاي اف على شكل اشاره. اتفقنا نحن من اي اف انترميديت فريكونسي تتراوح بين 100 ميجا و 300 ميجا هرتز. السبب لأنه إذا بعثت الإشارة بترددات ميكروويفية، يعني ترددات ميكروية، يعني من رتبة مثلا 30 جيجا هرتز، فمرور 30 جيجا هرتز بكابل محوري بيؤدي إنه بيسبب لي ضياعات كتير كبيرة. فمشان هيك بيبعتوها بشكل تردد متوسط، 100 بالطلعة 300 بالنزلة مثلا، حسب. وبعدين بتوصلني الإشارة لعند الأو دي يو، اللي هي الأوت دور يونت، اللي بتقوم برفع تردد الإشارة لترددات ميكروية من رتبة مثلا الجيجا هرتز، وبالتالي أنا بقدر أبعتها وللطرف الثاني، والطرف الثاني يقدر يستقبلها على هذا الأساس. حكينا كمان إنه نحن في عندنا شكلين للأو دي يو. ممكن يكون الأو دي يو متصل دايركت ماونت سميناه، وهو الشكل الأعم، فبتلاقوا الاوديو ملزوق بالدش، وما في داعي اني استخدم اي شيء بين الدش والاوديو. ممكن يكون الشكل الثاني اللي هو بسموه سيبريت ماونت، اللي هو الشكل المنفصل، وبالتالي الاوديو قاعدة تحت الدش، وبيناتهم ما بقدر حتى بهالمرحلة كابل محوري، لأنه خرج الأوديو ترددات ميكروية، يعني عم نحكي ب 30 40 80 جيجا هرتز، فمرورها بكابل محوري نفس الحكي. فعشان هيك بحطوا شيء بسموه سوفت ويف جايد. سوفت ويف جايد هو عبارة عن مثل الكابل. طبعا في عدة أشكال له، إليبتيكال أو بيضاوي أو مستطيل دائري كذا إلى آخره، سيركولار. فالويف جايد حلاوته إنه بيقدر يمرر ترددات عالية جدا بدون ما يسبب لي أي ضياع بالإشارة، أو ضياع يعني قليل جدا. فبكسب أنا موضوع إني بقدر مرر إشارتي الخارجة من الأو دي يو، اللي هي ذات الترددات العالية جدا للدش، والدش بيقدر طبعا عن طريق سطح العاكس يوجه لي إياها للطرف الثاني بوينت تو بوينت. ففي سيبريت ماونت وفي الدايركت ماونت. حكينا عن انه ممكن نركب عده كروت بالاي دي يو. ممكن نركب كروت اي 1 نات، ممكن نركب كروت اس تي امات، ممكن نركب كروت ايثرنت، يعني ببعت داتا اي بي مثلا من الطرف الاول للطرف الثاني. ممكن يكون لنا استخدام مثل ما شايفين بالصوره فوق
مثلا 3G 4G ممكن يكون للواي ماكس، يعني داتا ممكن يكون مثلا الاثنين مع بعضهم البعض مثل هي المرحلة أو أكثر، يعني شيء له علاقة بالفويس وشيء له علاقة بالداتا. فحسب مثلا الداتا بتروح على الإنترنت والفويس بيروح على المقسم الهاتفي، واللينك عم يخلي هالاثنين مع بعضهم البعض عبر هالآلية هي. آه شو كمان عنا؟ يمكن لهون نحن تقريبا وصلنا فعليا. طبعا الدشات أشكال وأنواع. طبعا مثل ما احنا شايفين في عنا دشات مغطاية، في عنا دشات غير مغطاية، وفي عنا عدة أخطار للدشات قد تتراوح من 30 سنتيمتر بتصل إلى حوالي 3 أو 4 أمتار حتى. حكينا عن المخطط الإشعاعي ممكن يكون ضيق جدا حسب الربح، كل ما كان الربح أعلى الهوائي كل ما كان المخطط الإشعاعي تبعه ضيق جدا، قد تتراوح الزاوية بين 0.6 درجات ودرجة، يعني جدا ضيق. وبالتالي نحن اليوم بالهوائيات الضخمة والكبيرة في عنا شوية صعوبة بمعايرة الهوائيات إنه يقدروا يشوفوا بعضهم البعض. تجد إنه المسافة بتكون بعيدة والربح عالي، وبالتالي الحزمة بتكون ضيقة. طبعا بيكون الربح عالي حتى توصل معي الإشارة لمسافة بعيدة، يعني مركزة بشكل كتير كبير. طبعا في عنا عدة أشكال للهوائيات مثل ما أننا شايفين هلا بهذا المنظر. في عنا الحربة اللي هي حربة مانع الصوائع بيسموها حربة فرانكلين. طبعا في عندها خطوط أرضي، هي الحربة على بار أرضي نازل لتحت على الأرض. في عنا المايكروويف ديش، في عنا موصول معه الاو دي يو، وفي عنا الاي اف كيبل اللي نازل على الاي دي يو. فبشكل رئيسي البنية التحتية مثل ما احنا شايفين عندنا تحت اي دي يو طالع منها اي اف كيبل على الاو دي يو، من الاو دي يو موصول مع الدش، وفي عندي الدش عم بركز بوينت تو بوينت على طرفين. تاني مثل ما احنا شايفين في عندي عملية وصل مباشرة حتى بسموه دايركت ماونت. طبعا في عندنا اشكال تانية ممكن تكون لسيبريت ماونت. في غير الصورة. طبعا بالنسبة للهوائيات في عندنا الفصل الرئيسي اللي هو المين لوب، هو الأساسي اللي أنا لازم أقدر أعمل المعايرة عليه. مو بعمل معايرة عن طريق الفصوص الجانبية والفصوص الجانبية أكثر، لا، لازم تكون المعايرة دوما عن طريق الفصل الرئيسي. مشان هيك نحن في عندنا طبعا عدة طرق آلية حساب قيمة الإشارة المستقبلي اللي بيسموها received signal level. نقدر نشوف ان احنا التوجيه تبعنا هل هو توجيه سليم، هل قدرنا نحصل افضل قيمه اشاره مستقبليه ممكنه، ولا لازم نعمل درجه يمين درجه يسار درجه فوق درجه تحت كذا الى اخره. طبعا الشيء بتنقاس اما بمقياس افومتر او ببورتات خاصه بالمايكروويف. مثلا بقدر اقيس فيها قيمه الاشاره المستقبليه واعمل عمليه المعايره بشكل سليم او بشكل صحيح. مثل ما احنا شايفين لازم يكون الفصل الرئيسي على الفصل الرئيسي تبع اللينك، ما بصير يكون عندي هذا المنظر اللي هو الفص الجانبي على الفص الرئيسي، او المصيبه اللي هي تكون فص جانبي على فص جانبي. مشان هيك دوما لازم نحن نشوف شيء بيسموه RSSI اللي هي Received Signal Strength Indicator، اللي هي مقياس قوة أو شدة الإشارة المستقبلية، ولازم نحن نحقق أفضل قيمة إشارة مستقبلية ممكنة. طبعا شركات الاتصالات الخليوية المختصة بموضوع الاتصالات المكروية في عندها ورقة أو تقرير. هذا التقرير بنسجل فيه نحن موقع اللينك الأول، موقع السايت الأول، موقع السايت الثاني، شو الهوائيات المستخدمة، شو الأرباح تبعها، شو التردد اللي نحن عم نستخدمه، قد ايه الباندويث. بعدين نحن بنسجل قديش كانت الدرجات، سواء عم نحكي ازيموس اللي هو يمين يسار او اليفيشن فوق تحت، يعني بالنسبه لموضوع تركيب الدش على البرج، قد ايه ارتفاع الماست، قديش ارتفاع المنطقه، وين حاطين الهوائي على الماست، فوق تحت بالنص باليمين كذا الى اخره. بعدين تنحسب موضوع قياس شده الاشاره المستقبلي، قديش نحن قدرنا نحصل، قديش كان فينا نحصل، هل هذا اللينك ستيبل او ما ستيبل، وقديش ممكن يكون تقريبا ستيبل طول السنه. هي بيسموها الافيلابيلتي، ممكن توصل 99% طول السنه ستيبل هذا اللينك، حسب المنطقه فيها امطار ما فيها امطار، عوائق اشجار متوقع انه تطلع بنايات بوش اللينك الى اخره. فهي الامور كلها بتتسيف بريبورت، في ريبورت كسايت سيرفي. يعني بطلع انا بقيم الموقع، بقول انه انا في عندي مبدئيا خط نظر مع بين هذا الموقع وهذا الموقع، ارتفاعات مع ارتفاعات، خطوط طول خطوط عرض كذا الى اخره. بعدين بعد التركيب في عندنا تقرير اللي هو تقرير انتهاء التركيب، انه قديش طلعت معنا قيم الاشاره المستقبلي، شو
اللي احنا شغلنا عليها كذا الى اخره. فهي كمان لازم تكون متاخده بعين الاعتبار. هلا موضوع الاكس بي اي سي والاكس بي دي ما حاحكي عليه الجلسه، حاحكي عليه بالجلسه القادمه مع مواضيع الدايفرسيتي اللي هي كيف نحن نقدر نعمل حمايه لللينك تبعنا. مشان هيك حفرجيكم هلا بعض الصور العمليه لموضوع الهوائيات. طبعا هي احد الصور. طبعا بالنسبه للهوائيات نحن في عندنا دوما السطح العاكس اللي هو الريفلكتور اسمبلي، وفي عندنا بعدين الهوائي اللي هو هالقطعه هيدي، وفي عندنا مثلا ممكن يكون عباره عن ويف جايد او خط وصل. طبعا ممكن تلاقوا كثير مناظر مثل مغطاة مثل هدول وغير مغطاة. طبعا التغطية بتفيد على انه آه، بالنسبة للدشات لاحظوا انه هذا الدش اول شيء دش كثير كبير، وبالتالي التردد اللي عم يشتغل عليه تردد منخفض، وبالتالي المسافة اللي عم يوصلها هذا مع الطرف الثاني مسافة كثير بعيدة. هذا بيسموه لونج هول، يعني مسافة كثير بعيدة. ولاحظوا ان الاوديو ما ملزوق على الدش، وبالتالي هذا سيبريت ماونت، يعني الاوديو قد يكون تحت بمكان ما، تحت شوي. وبيناتهم ممكن يكون ويف جايد مثل ما اتفقنا، او ممكن يكون ما عندي سطح عاكس بس مع هوائيات. طبعا ممكن تلاقوا هذا المنظر او هذا المنظر بالنسبه جوا الدش. طبعا هذا المنظر هو عباره عن الهوائي، وهذا النوع، هذا النوع رقم واحد هو عباره عن هوائي ذات استقطاب وحيد. يعني نحن لما بنقول كلمه استقطاب، شو يعني استقطاب؟ استقطاب هو كيف عم تطلع الهوائيات عن هذا الهوائي، هل عم تطلع معامده لسطح الارض او عم تطلع موازي لسطح الارض. طبعا اذا عم تطلع معامده لسطح الارض بنسميه استقطاب عمودي، واذا عم تطلع موازي لسطح الارض بنسميه استقطاب هوريزونتال افقي. فنحن بدنا نشوف مثلا في بعض الهوائيات بتيجي دول بولارايزد انتنا، يعني استقطابين مثل رقم اثنين عمودي وافقي. في عندي خط للاستقطاب العمودي وفي عندي خط للاستقطاب الافقي، او ممكن تجي استقطاب وحيد اما عمودي او افقي. فهذا شيء طبعا الاستقطاب كل ما دول بولارايزد يعني بقدر انا ابعت داتا على الاستقطاب العمودي، بقدر ابعت داتا على الاستقطاب الافقي، وبقدر ازيد سعه اللينك بهالمرحله. هذا الدش اللي فرجيتكم اول صوره له، تفرجوا قديش هو ضخم. طبعا وزنه هائل، ممكن يوصل ل 500 700 كيلو جرام، ممكن اكثر. كله حديد. هذا كلهم فاضي مفرغ جوا، بس بتلاقوا الهوائي اللي هو شكله مثل هذا المنظر، يعني ممكن يكون رقم واحد او رقم اثنين حسب الاستقطاب. والاوديو بتلاقوه لتحت شوي فوق شوي، او ممكن مثل هدول بجنبه. فطبعا هو بيتغطى مشان ما تعشش في الطيور ويصير في عندي مشاكل بموضوع التعشيش، او يجمع فيه ثلج او يجمع فيه مطر او مي، او يصير عندي مشاكل بموضوع الاشاره المنعكسه او الاشاره المستقبليه. بتلاحظوا في عندي دشات تانية ما بتأثر على هذا. على هذا دش، وهي دش، وهي دش، وهي دش، وهي دش. عندي عدة دشات وكلها ما بتأثر. ليش؟ لأنه كل شيء بيشتغل على تردد شكل، وكل شيء له عرض حزمة مختلف تماما عن البقية. هذا عرض حزمة ضيق، هذا عرض حزمة أكبر شوي، هذا بيشتغل على ترددات منخفضة، هذا بيشتغل على ترددات مرتفعة إلى آخره. فما عندي مشكلة بهذا الموضوع. لاحظوا الأوديو هون ليكا، وهي الأوديو، وهي الأوديو، وهون دايركت ماونت، اما هون في عندي سيبريت ماونت. هذا مثلا مايكروويف انتنا دايركت ماونت ليك الاوديو مبينه. هاي الاوديو وهي الكابل الاي اف كيبل، ونازله الاي اف كيبل نحو الاي دي يو. في عندي مانع صواعق اللي هو حربة فرانكلين، هذا ماست. هاي القطعة الحديدية اللي بيجي هيك شكلها مثل الماست، وبيجي قطعتين وبينحط الدش عليه هون. هاي القطعة هي القطعة بيسموها سبورت ماست، يعني او باللغه العاميه بسموها سبوره. طبعا هي الهدف منها انه انا اركب قطعتين على الماست واقدر اركب الميكروويف على القطعتين، لانه مو معقول اركب الميكروويف هون وفي عندي شخص بده يطلع يركب او بده ينزل او بده يساوي مينتنس لغير هوائيات. فبيحطوا السبورت ماست وبيحطوا عليه الميكروويف مثل هذا شايفين، هي وهي، اللي بسموها سبورت ماست. وبقدر اني اتحكم بسهوله بموضوع التوجيه وما التوجيه والقصص هي كلياتها، وتمرير الكابلات، وريح راسي من هالنقطه. فهي بسموها سبورت ماست. هدول شكلز لحتى يقدر الواحد
بعرف إذا باينين. هدول من مكونات الماست، شكل رح يقدر يطلع الواحد عليه هون، يحط رجله هون، برجع بيحط رجله هون كذا، وهي سبورت عمود تثبيت للهوائي لحتى طبعا للماست عفوا لحتى ما يصير عليه شيء مشاكل، يتحمل الهواء وسرعة الرياح العالية، هالقصص هي كلياتها. منظر ثاني مثل ما انتم شايفين كمان عندي حربة فرانكلين فوق اللي هي معناها الصواعق، بعدين في عندي هالدش موصول معه الاو دي يو، وموصول معه كابلة الاي اف كيبل مثل ما انتم شايفين، هي كابلة الاي اف كيبل نازلة، كابلة الاي اف كيبل نحو الاي دي يو. طيب ايضا دش جديد شايفين، تلاحظون انه في عندي سيبريت ماونت، الاوديو لحال والدش لحال، بوينت تو بوينت. في عندي مثل ما شايفين هون في عندي نوعين من انواع الاستقطاب، ما بعرف اذا مبين عليكم شوي. هلا في عندي شيء بسموه فيرتيكال، هذا الدش، وهذا الدش عم بيحاول يزود نوعين من انواع الاستقطاب. اول شيء هو الفيرتيكال. الفيرتيكال هو الامواج اللي عم تطلع من الهواء بتكون معامده لسطح الارض، وفي عندي الهوريزونتال اللي هو الامواج اللي بتكون موازيه لسطح الارض. فمثل ما انا شايفين انا هون بقدر ابعث دول بولاريزيشن، وفي عندي تقنيات طبعا بسموها الاكس بي اي سي اللي هي كروس بولاريزيشن انترفيرنس كانسليشن، بحيث انه هي التقنيه تستخدم لحتى ما يصير في عندي تداخل بين الداتا اللي على الامواج الفيرتيكال والداتا اللي على الامواج الهوريزونتال. فبيستخدموا شيء بيسموه اكس بي اي سي، رح احكي عليه بالدرس القادم ان شاء الله. شايفين هون دول بولارايزد انتنا، في عندي واحد لاستقطاب عمودي وواحد لاستقطاب افقي، وهدول بينزلوا لتحت، هدول ويف جايد بينزلوا لتحت بقى. شايفين هذا ويف جايد، ويف جايد، وهي الهوائي هون بيعكس هيك وبتروح وبيجي هيك وبتفوت. ففي عندي دول بولارايزد، وفي عندي مثل ما شفتوا خط واحد اللي هو one single polarized antenna. شايفين دول بولارايزد هذا خطين ستاندرد جميل، دش اوديو اي اف كيبل بنزل لتحت. ممكن يكون في عندي تقريض كمان للاوديوات والقصص هي، ممكن تلاقوا تقريض دوما. طبعا في شيء ان اي سي، في شيء هواوي، حسب الشركات اللي عم تستخدم الدشات. طيب هي بالنسبة لموضوع ال شو كان، رح فرجيكم أن مواصفات لهوائيات. طبعا هذا أحد الهوائيات، السبيسيفيكيشن تبعه مثلا مكتوب 0.3 متر، فنحن عم نحكي على 30 سنتيمتر أو فيت قدم. هاي بيرفورمانس، لو بروفايل يعني كتير خفيف كتير بسيط. سنجل بولارايز، استقطاب وحيد، يعمل على التردد بين 31 ل 33 جيجا هرتز، وبالتالي هذا يستخدم للمسافات القريبة. شايفين عرض الحزمة فيه عم نحكي على 1.8 درجات، عم نحكي على كروس بولاريزيشن، بيقدر يمنع بشكل كتير كبير أي نوع من أنواع الانترفيرنس بين الفيرتيكال والهوريزونتال. ممكن نحكي على موضوع الجين، ممكن يوصل ل 38 دي بي اي. لاحظوا انه الجين مو مثل مثلا ال 48 دي بي اي بالنسبه للدشات الكبيره اللي عم نحكي فيها اللونج هول، المسافات البعيده. هذه يعتبر المسافات قريبه، الترددات عم نشتغل عليها بين 31 ل 33 جيجا هرتز. اس دبليو ار عم نحكي على 1.30. شو يعني اس دبليو ار؟ يعني اليوم انا في عندي هوائي، في عندي كبلة، في عندي تحت الاي دي يو اللي هو الراديو. اللي بصير هو على الشكل التالي، انا بدي ابعت اليوم باور لهالدش، وهالدش لازم يبعت هالباور كلياتها. لما ببعت له باور وبيكون الكابل تمام والكونكتر تمام والكونكتر تمام والدش تمام، بيشتغل على نفس الترددات اللي انا عم ببعت لها، اموري بخير. ويفترض تكون نسبة الامواج المستقرة اقل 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 ما يمكن. يعني لازم تكون 1 أو 1.1. شو يعني؟ كل شيء ببعته بيطلع من الدش هيك، لازم ما يرجع شيء لوين لتحت. لما بقول 1.3 يعني لازم هالقيمة أنا اليوم بس ركب وقيس هالقيمة هون، لازم ما تطلع معي أكثر من 1.3. طبعا شو 1.3؟ يعني إذا بعثت 100 واط فرضا، ممكن يرجع لي 3 واط منا للراديو، و97 واط يطلع من الهوائي لبرا. هلا وين الخطورة؟ لما بتكون هي القيم كبيرة،
الاس دبليو ار. طبعا هي بعد ما ركب ايسا. لما بتكون القيم كبيره ممكن يكون في عندي مشاكل بالكابل، قطع بالكابل، قطع بالكونكترات. هذا الدش غير مخصص ليشتغل على الفريكونسي اللي انا عم بس عليه كذا الى اخره. ممكن تلاقوها 2.0، ممكن تلاقوها 3، ممكن تلاقوها 4 5. هذا الشيء بيؤدي على انه انا صحيح عم ببعت باور بس جزء منيح منها عم يرجع ما عم يطلع، وبالتالي في عندي مشاكل بانتشار الاشاره للطرف الثاني. كمثال اذا بعثت انا 100 واط وكانت الاس دبليو ار 2.0، معناتها هال 100 واط عم يسافر منها 80 89 واط تقريبا، وعم يرجع منها لإلي 11 واط لعندي عم يرجع على الراديو. وهذا الشيء على الحد يعني 2.0 تعتبر قيمة كبيرة بالحقيقة بمعظم أنظمة الهوائيات، وبالتالي لازم تحاولوا تقللوا هي القيمة وتساووها مثلا 1.2 أو 1.1 أو أقل حتى. طبعا ممكن في عندنا مواضيع مختلفة من ضمنها الميكانيكال سبيسيفيكيشن، الأبعاد الخاصة بهذا الهوائي. قديش وزنه؟ شايفين وزنه 7 كيلو، يعني كتير هيك درويش بيرفع بإيد واحدة. أما لما عم تحكوا على هوائيات كتير كبيرة فعم تحكوا على 300 و400 كيلو، بتحمل حتى 110 كيلومتر بالساعة. بالنسبة لموضوع سرعة تحمل الرياح، رح فرجيكم هوائي تاني. هذا هوائي تاني. آه، وينه؟ هوائي تاني 3 متر. طبعا هذا أكبر بكتير من هذاك، مثل ما كنا شايفين هذا كان 30 سنتي، هذا 10 أضعافه. هاي برفورمانس، بارابوليك يعني سطح عاكس، شيلدد يعني مغطى، انتنا سنجل بولارايزد يعني احادي الاستقطاب ايضا يعني فيرتيكال او هوريزونتال. بيشتغل على تردد بين 10.5 ل 10.7 جيجا هرتز، يعني بنحكي على ترددات منخفضه بالنسبه للمايكروويف. النوع مايكروويف انتنا، الاداء عالي جدا، سنجل بولارايزد مثل ما احنا شايفين، يعني استقطاب وحيد، هوائي مغطى، بارابوليك سطح عاكس، هاي برفورمانس، اداء عالي. حتشوف الربح تبعه كثير عالي. 3 متر، سنجل بولاريزيشن مثل ما احنا شايفين. البيم ويدث تبعه جدا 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 ضيقه. العزل العالي. الربح عالي، يوصل ل 47 دي بي اي، يعني عم نحكي على ربح عالي جدا. المجال اللي بيشتغل عليه منخفض. الاس دبليو ار مثل ما احنا شايفين 1.06، شبه مثالي، يعني اللي ببعته بيطلع ما بيرجع شيء للاي دي يو لتحت. آه، اذا نشوف بقيه الشغلات، في عندنا الميكانيكال الفاين اتيموس اللي هو قديش بقدر احرك يمين يسار، او بقدر بحرك فوق تحت لحد 5 درجات. لحد 5 درجات بقدر العب بتعيير الميكروويف لحد 5 درجات فوق او 5 درجات تحت. هذا بيسموه elevation. والازيموث هو 5 درجات على اليمين و5 درجات على اليسار. شايفين وزنه بيوصل ل 260 كيلو جرام. لسه طبعا في اكبر من هيك واضخم من هيك، وبتحمل سرعه رياح قد تصل ل 110 كيلو متر بالساعه. مواصفات الهوائيات هيك بتكون، يعني بهذا الشكل بهذا المنظر، مو أكثر من هيك. هلا إذا بتدروا بقى على مثلا الار تي ان، اللي هي بقى الاي دي يو، عفوا، اللي هي الوحدة الراديوية اللي بتكون موجودة تحت. طبعا في عندنا كثير شركات بتصنع اي دي يو. هلا الاي دي يو هي اندور يونت، يعني بتكون موجوده تحت. طبعا في عندنا عده انواع منها. هلا مبدئيا هواوي اكثر شيء بيشتغلوا عليه تقريبا. هواوي عندها موديل بسموه ار تي. الار تي ان في منه عده جنريشنز، عده اجيال. في عندنا مثلا الجنريشن 300 ار تي ان 300، او ما حول 300، حول 3 اكس، يعني 380 300 كذا الى اخره. في عندنا ار تي ان 900، يعني مثلا في عندنا 950 980 كذا. طبعا في فروقات بين ال 950 و 905 و980 و380 وكذا. هي بقى الفكره انه كل اي دي يو قديش فيها تشيل. طبعا لما بقول قديش فيها تشيل، نحن اليوم بوينت تو بوينت، يعني من سايت لسايت. بس انا ما شرط يكون عندي من سايت لسايت، قد يكون عندي من 10 سايتات لسايت، وبعدين من سايت لسايت. يعني في عندي سايت بسموه هب بجمع، وفي عندي سايت بسموه نود بجمع اكثر من 5 سايتات. ف... فهلا بتشوفوا انه في عندي ار تي انات مخصصه لشيء، وار تي انات مخصصه لشيء ثاني.
طبعا في عندنا بكل ار تي ان، او يعني اي دي يو، في عندنا عده بورتات. ممكن يكون بورتات مراقبه، نتورك مانجمنت، اس ان ام بي، سمبل نتورك مانجمنت بروتوكول، بقدر اراقب فيها بارامترات هالاي دي يو. ممكن تلاقي تكنولوجيات مختلفه، باندات بتدعمها مختلفه، في كروت عاد كثيره. طبعا ما تنسوا شغله انه الباور اللي بيشتغلوا عليها هي باور. لا مثلا حفرجيكم اول ار تي يو اللي هي مثلا 950. 950 هي يعني ستاندرد من هواوي. طبعا هاي الار تي يو بتتميز لانه بتدعم تي دي ام وهايبريد وباكيت، وبتعمل روتينج، وبالتالي بتدعم كثير بروتوكولات مستخدمه. مثل ما اننا شايفين بدي نركب لك كروت. طبعا هي بتجي كروتة فاضيه، انت بتركب لها ارتفاع 2 يو، اليو تقريبا حوالي 4.5 سنتيمتر، فعم نحكي على 9 سنتيمتر ارتفاع من ناحيه الارتفاع. هي شاسيه بسموها 2 يو ارتفاع. طابع لهواوي مجموعة ال 900، يعني مثل ما اتفقنا 905، 980، 950 إلى آخره. بتأمن لك 6 سلوتات. طبعا كل سلوت تقدر تحط فيه أنت كروت على كيفك. مثل ما أنا شايفين، لاحظوا الشغلة. آه هلا أنا خليني بلش لكم بال 905 أول شيء البسيط. هلا 905 مثل ما انتم شايفين، 905 هي عبارة عن اي دي يو قادرة تدعم تي دي ام، قادرة تدعم هايبريد، يعني تقدر تبعت داتا وفويس، تقدر تبعت مثلا عدة انواع من المالتيبلكسينج، باكيت اي بي. هلا باكيت بشكل عام بتعمل روتين كمان. هلا ال 905 شو حلاوتها؟ ال 905 بتقدر تعمل لك لينك بين سايت لسايت. يعني مثلا هي 905 شايفين ديش مايكرويف، طبعا هي الاي دي يو، اي اف كيبل ديش لهون. سايت ثاني زبين عليكم، سايت اول حامل للمستخدمين تبع هذا السايت، بعد إشارتي أنا لبرج تاني. سايت تاني بعد إشارته لبرج تاني. هلا هذا السايت طفي في عليه 3 دشات. دش عم يسحب من السايت الأول، ودش عم يسحب من السايت الثاني، ودش عم يبعت للسايت اللي هو مثلا البي اس سي، اللي هو يعني وصولا للكور نتورك. فهون لاحظوا انه انا في عندي ار تي انات مخصصه، او الكباسيتي تبع خرج موضوع بوينت تو بوينت، مثل الار تي ان 905. في عندي مثل هون نفس القصه 905، بس اما هون لا، هون صار عندي داتا جايتني من اول سايت، داتا جايتني من ثاني سايت، وبدي ابعت هالداتا الاثنين مع بعض للكور. فهون مثلا ممكن نستخدم 950 اللي هي بقى فيها كاباسيتي اعلى، بقدر ابعت فيها داتا اكثر. عم جمع فيها لينكات وابعتهم كلياتهم عبر لينك واحد. يعني هذا اللينك هذا جامع واحد اثنين، وممكن كمان اذا في عندي سيكتورات هون، يعني 3 لينكات، 3 سايتات مع بعضهم البعض. مشان هيك 905 يعني مناسب لموضوع الاكسس سايت بسموه. هو بيقدر يدعم لكم عدة تقنيات. ممكن يدعم الاي 1 نات، يعني ممكن نحط عليه كروت اي 1 نات او اس دي اتش، او فاست ايثرنت او جيجا ايثرنت. طبعا في فرق بين فاست ايثرنت وجيجا ايثرنت، انه الفاست ايثرنت عم نحكي على 100 ميجا بت بير سكند، والجيجا ايثرنت عم نحكي على 1 جيجا بت بير سكند. طبعا ممكن اعلى توصل معي ثروبوت من الناحيه هي. فاذا اكسس هي الار تي ان ممكن شغلها على دشات بتشتغل بين ال 6 ل 42 جيجا هرتز. ممكن نحكي عن موديوليشن يتراوح من كيو بي اس كي، يعني اقل شيء، ل 8198 كوام. يعني عم نحكي على سرعه نقل بيانات هائله، شيء مخيف يعني. ار اف دايركشن ممكن تدعم 2 ار اف لينك. سويتشنج كاباسيتي بتوصل ل 60 جيجا بت بالثانيه. ممكن نحط مثل ما اتفقنا اي 1 نات، اس تي امات، داتا فاست ايثرنت او جيجا ايثرنت. تدعم تقنيات كونفجريشن متعدده، هي حنحكي عليها الدرس الجاي. شو يعني 2 زائد 0، شو يعني 1 زائد 1، شو يعني 4 ب4 مايمو. طبعا 4 ب4 مايمو يعني عندي 4 هويات ارسال، 4 هويات استقبال. بتدعم اكس بي اي سي اللي هو كروس بولاريزيشن انترفيرنس كانسليشن. بتقدر تميز لي بين الفيرتيكال والهوريزونتال بولاريزيشن، بتعمل بيناتهم حجب جيد جدا. فالواحد زائد واحد والاثنين زائد صفر، كم اوديو عندي عم يشتغل بنفس الوقت؟ ممكن تلاقي مثلا 2 اوديو عم يشتغلوا بنفس الوقت، واحد عم يشتغل فيرتيكال، واحد عم يشتغل هوريزونتال. يعني ممكن تلاقي مثلا واحد عم يشتغل والثاني ستاند باي.
واقف عم يستنى اذا صار شيء على الاوديو الاول ما يوقع اللينك، يبعث على الاوديو الثاني وهكذا. هي بسموها هاد ستاند باي. الوزن 2.75 كيلو جرام. ممكن تلاقوا ينحط لها كروت مثل ما اتفقنا نتورك مانجمنت، اللي هي بقدر انا اتحكم فيها عن بعد. ممكن انا اني اعمل اس ان ام بي اللي هي شيك بارامترات هذا الاي دي يو كمان عن بعد، حراره مثلا، فان شغاله مو شغاله، ايمتى طفت ايمتى اشتغلت الى اخره. هذا الشيء بيعتمد بقى على طبعا channel spacing. هو قديش في عندي، هي حكيناها بالسلايدات، قديش في عندي بين ال TX وال RX spacing، بقدر ابعت عليه داتا وهالقصص. طيب هي بالنسبه لل 905 اللي هي مثل ما اتفقنا خرجت تكون مناسبه لسايت لسايت، من سايت لسايت، بس ما خرجت تجمع عده سايتات. مشان هيك لما بدي احكي على تجميع عده سايتات بدي احكي على 950. ال 950 مثل ما شايفين شاسيه اكبر، 2 يو، حجم اكبر، كاباسيتي اعلى، بقدر اضيف له حتى 6 كروت. طبعا الكروت ممكن تكون ايونات اس تي امات كذا. شايفين ال 950 بقى مستخدمه هون، يعني عم تاخذ من اكسسات من 905 مثلا، وهي عم تجمع لي الداتا كلها، بتقدر تبعث لي اياها للبي اس سي. فكمان عرض المجال الترددي كبير، اذا بدي اشوف من 6 ل 42 جيجا هرتز تشتغل. طبعا موديوليشن ودي موديوليشن، سبيسنج عالي، تقنيات التعديل تصل لحتى 8192 كوام. بس مثل ما اتفقنا يعني اذا نزلت مطره ممكن تساوي لي مشاكل على هذا الموضوع. ف تدعم حتى انه تستقبل 10 لينكات، يعني تقدر تجمع اب تو 10 لينكات. آه، تقدر تجمعهم تعمل لهم هاب وتبعتهم للطرف الثاني. كباسيتي عالية جدا، سويتشنج كباسيتي 120 جيجا. هونيك كنا عم نحكي على يمكن 20 10 ما تتذكر. ممكن احط لها كروت اي 1 اس تي امات. طبعا عم نحكي على 2 ميجا، عم نحكي على 155 ميجا. فاست ايثرنت 100 ميجا، جيجا ايثرنت 10 جيجا، 10 جي يعني 10 جيجا بيت بير سكند. كونفجريشن ممكن انا احمي اللينك تبعي عن طريق استخدام 1+1، يعني او اوديو شغال اوديو ثاني احتياط حتى ستاند باي. كروس بولاريزيشن 4x4 مايمو. بروتوكولات اللي بتدعمها شيء فظيع يعني. طبعا ما رح فوت بقصص البروتوكولات واللاير 3 واللاير 2 والفي بي ان وهالقصص. هي بقى بنحكي كور اكثر. وزنها وصل ل 6.2 كيلو. طبعا بتتحمل درجات حرارة عالية، بتنحط اندور هي بالعادة، بس بالعادة بتكون الكابينة اللي بتنحط فيها كابينة مكيفة. ممكن نحكي على 980. هذا بقى كتير فخم وضخم. هذا نود. النود هي الأبراج اللي بتشوفوها بهذا المنظر. أحيانا بتلاقوا برج وعليه هيك شيء 10 مايكروويفات أكثر أقل، يعني عدد مايكروويفات هائل. طبعا هذا اللي بيسموه النود. هذا بيكون مثلا في عندك مثلا جبل، فبيحطوا نود على راس الجبل، كل السايتات تحت بتوجه الميكروويفات تبعها باتجاه النود، وهالنود بيبعت إشارته نحو البي اس سي. طبعا مهمته بقى عملية تجميع إشارات هالعالم، 1 2 3 4 5، بجمعهم كلياتهم بيبعتهم للبي اس سي. وهذا بيسموه نود سايت. وهذا بتلاقوه كتير مثل ما اتفق، يعني على مناطق شوية عالية، على مناطق ما منشاف فيها البي اس سي بالنسبة للسايتات، فبيبعتوا إشاراتهم للنود، والنود بيقدر يبعت إشارته مثل ما احنا شايفين. هي الإشارة هي للبي اس سي مباشرة. طبعا هون بده يكون في عندي طرق حماية عالية جدا، لأنه أي شيء بصير على هذا الدش فأنا دمرت إشارة كل السايتات، لأنه هذا الدش هذا هو الوحيد اللي عم يبعت الإشارة المجمعة لكل هالسايتات للبي اس سي. فإذا صار عليه مشاكل فكل هالسايتات صفيت داون، يعني ما عاد في عندي، إلا إذا كان في عندي تقنيات باك اب مثل الرينج مثل غيره حسب. مشان هيك هم طبعا بيحطوا دشين، ما بيحطوا دش واحد، بيعملوا شيء بيسموه سبيتشال دايفرسيتي، وبيبعت الاشاره بشكل رح نحكي عليهم درس الجاي دول موضوع الدايفرسيتي. طبعا اذا بدي اشوف الكباسيتي رح اشوفها كثير عاليه. اذا بدي اشوف مثلا بيدعم حتى 20 لينك ك ار اف دايركشن. بيشتغل من 6 ل 42 جيجا هرتز، شانل سبيسنج عالي، تقنيات التعديل عاليه جدا، بقدر ابعت اكبر داتا ممكنه مثل ما احنا شايفين. سويتشنج كاباسيتي حتى 22 جيجا، 43، حتى 120 جيجا بت بير سكند. ممكن يدعم مواضيع الاي 1 والاس تي امات
والاس تي ام 4 يعني بنحكي على سرعه نقل بيانات هائله، او فاست ايثرنت وجيجا ايثرنت و10 جيجا ايثرنت، ممكن يدعم 4 ب 4 مايمو، في عندي كروس بولاريزيشن انترفيرنس كانسليشن، في عنده طرق حمايه هائله لهذا اللينك. طبعا ليش هائله؟ لانه مثل ما اتفقنا اذا صار عليه شيء خالص يعطيك العافيه، كبيت كل المنطقه تقريبا من ناحيه الداتا. بتلاحظوا وزنه كتير كبير لانه شاسيه ضخمه جدا وجامعه لعده لينكات مثل ما اتفقنا. طبعا في كتير بروتوكولات مستخدمه في انكريبشن عالي، اي اس 256. يعني الداتا كلها لازم تكون بعين الاعتبار معقوده. هي اذا عم نحكي عن نود معناتها في عندنا الاكسس ممكن تلاقوه 950 اللي هو هذا اخف شيء. بعدين في عندنا الهب اللي هو عم يجمع لي لينكين او ثلاثه اكثر شوي، ممكن يوصل ل 900 ار تي ان 950. وفي عندي النود مثل 980 هذا بقدر اربط فيه عده لينكات مكرويه مع بعضهم البعض. ممكن تلاقوها عم يشتغل بباندات منخفضة، ممكن تلاقوها عم يشتغل بباندات عالية. هلا 310 بيشتغل بباند بين 7 و 38 جيجا هرتز. إذا ماني مخربط ل 380 بيشتغل حتى باند الإي اللي هو حوالي 80 جيجا هرتز. فالحلو فيه إنه هون بنقدر نحكي على كاباسيتي عالية جدا، كونفجريشن مرتبة. يعني في عندنا مثلا فيني أحط اثنين أو دي يو، أعمل فيرتيكال هوريزونتال، فيني أعمل اكس بي اي سي بيناتهم، ديبلويمنت كثير سهل كبرمجه وكتركيب. ممكن عن طريق فلاشه، عن طريق موبايل ببعت لوايرلس، بنزل كونفجريشن، الكونفجريشن بحطها على فلاشه، والفلاشه بحطها بيو اس بي بورت موجود بهالار تي ان. يعني شيء فظيع جدا. اي بي مايكرويف صرنا عم نحكي هون، الداتا كلها عم تنبعت عن طريق الاي بي لاير 3. عم نحكي بيشتغل بين ال 7 و 38 جيجا هرتز. طبعا هذا الحكي حسب شو الدش اللي انت بدك تركب له اياه. يعني اذا جبت له دش 38 جيجا بقدر تركبه مع الاي دي يو. سبيسنج عالي، موديوليشن جيده جدا. عم نحكي لو توصل ل 2048 كوام، طبعا يعني حوالي 2 ميجا كوام، يعني حوالي قديش عندك رتبة تعديل؟ يعني حوالي 10 بت، لأن 8 بتات 256 9 500 10000، يعني حوالي 11 بت الثانية، 11 بت مع بعض عفوا بيتم تعديلهم مع بعضهم البعض. كباسيتي 500 ميجا، جيدة جدا بالنسبة لسايتات بوينت تو بوينت. 1 ار اف دايركشن لينك واحد بس، يعني من مثل كأنه عم نحكي على اكسس، يعني من سايت لسايت فقط. ما بقدر اجمع فيها عدة سايتات، يعني ما فيني اعمل هاب او نود. configuration حكينا عنها. في معها مثل ما اتفقنا بورتات اوبتيكال بورت. هذا الحلو فيها انه هون بتدعم شيء بسموه اوبتيكال اللي هو فايبر. فبينزل من الار تي ان من الدش مباشرة لا تحت للبي بي يو، للبنية التحتية تبع السايت. هلا هون شو الحلو؟ هون الحلو بالموضوع هون اذا بتنتبهوا انه يعني مثل كانه اثنين بواحد. يعني هي بتنلزق على الدش وبتخرج فايبر لتحت مباشرة عليه الداتا. فأنا الفايبر بوصله على البي بي يو وخالصين، يعني ما بعذب حالي. في الار تي ان 380، هشوف لكم اياها. ار تي ان 380 شوف لكم البي دي اف تبعها. انا عندي اياها بس رح احاول اجيبه. 380 يمكن حسب ما بذكر اخر تركيبه انه من زمان، بس يعني بتشتغل على اي باند اللي هي حوالي 70 80 جيجا هرتز. وبتخرج لكم فايبر، بتخرج اوبتيكال، يعني هي بتخرج جيجا ايثرنت، بتخرج فاست ايثرنت، بتخرج عده امور. آه، هي 380 شايفين؟ طلعوا المنظر كيف هيك. ممكن خرج كواكس، ممكن خرج فايبر. هي عندي خط الاصفر اللي هو موضوع التقريض. شايفين كيف تتركب مباشره على الدش؟ يعني تحت ما بقى بركب شيء اسمه اي دي يو والقصص هي، مباشره بتتركب تطلع خالصه تحت. سبيسيفيكيشن تبعها هاي السبيسيفيكيشن. شايفين بتشتغل على الاي باند من ال 70 ل 80 جيجا هرتز. سبيسنج عالي. طبعا لانه هون ليش سبيسنج عالي؟ لانه هذا رينج عالي جدا، وبالتالي الباندويث اللي بيقدر يحصلها فيه كتير كبيره. موديوليشن ممكن يوصل ل 64 كوام، جيد حاجه، يعني ما بدنا اكثر من هيك. بدعم عده بروتوكولات، بدعم عده تقنيات كونفجريشن، بحمي فيها
اللينك. في عندنا جيجا ايثرنت عادي، وفي عندنا جيجا ايثرنت اوبتيكال، حسب انت شو بدك. سي بي ار اي يعني فايبر عم نحكي، فانتوا شو بدك تركب بتركب. في عندك هيك وفي عندك هيك، ممكن تركب فايبر، ممكن تركب هيك او هيك. فهذا الموضوع بيعتمد على الكونفيجريشن. اذا في عندنا 310 وفي عندنا 308، هي 310 وهي 308، شايفين بوينت تو بوينت كايند اوف. طبعا في تجهيزات كثيره كمان ممكن تلاقيها. يعني اليوم بيجوز واحد هيك يقول لي مثلا هيك يقعد يقول لي مثلا والله انا عندي بنايه هون، وعندي بنايه هون، وهون عندي شبكه نتورك، وهون عندي شبكه نتورك، والله بدي اربط الاثنين مع بعض البعض. في مجال بقول له طبعا في مجال انك تستخدم تطبيقات شبكيه سريعه جدا بوينت تو بوينت، مثل المايكروتك، مثل اليوبيكويتي او غيرها. ممكن تستخدم كمان تطبيقات الميكروويف تبع الاتصالات الخليويه، ولكن بقى بدك تجهيزات مخصصه بسموها ايثرنت اوفر مثلا بي دي اتش او اوفر اس دي اتش او كذا. اجهزه مثل هاي المنظر، مثل هذا مثلا، مثل هذا مثلا، هذا عباره عن ايثرنت على اي 1 او على تي 1. يعني تبعت الداتا تبعك اللي هي الاي بي اوفر اي 1 نات، اللي هي الشانلات، ال 30 شانل اللي حكينا عليها. وبالتالي تقدر تطلع الداتا تبعك من محل لمحل، يعني تقدر تساوي عمليه نقل للداتا تبعك كنتورك، عم نحكي كاي بي، من شركه فرع اول لشركه فرع ثانيه، عبر البي تي اتش او عبر الاي 1 او عبر الاس دي اتش الاس تي ام او عبر الاي بي مايكروويف، حسب. طبعا هذا الشيء حسب انت قديش بدك سرعه نقل البيانات، قديش بدك سعه، كباسيتي كذا الى اخره. هاي التقنيات صارت موجوده كمان اليوم، من زمان هي موجوده اصلا، يعني كتجهيزات، كايثرنت، كابلكيشن. شايفين في عندي لان هون، يعني عندي شبكه محليه، كمبيوترات، سيرفرات. في عندي اشيل لكم هي، في عندي لان هون، شبكة فرع لبنك، وفي عندي هون فرع لبنك تاني. فأنا اليوم بدي أنقله عن طريق الميكروويف، سواء عم استخدم اس دي اتش أو بي دي اتش أو مايكروويف. فأنا بشوف مثلا إذا عندي مثلا تقنية الاس دي اتش مستخدمة، أو مثلا بي دي اتش اي 1 نوت، فبدي جهاز يحول لي من اللان اللي هي الايثرنت انتو اي 1. فمشان هيك بستخدم نوع من التجهيزات هيدي. لا هلا اليوم انا فيني استغني عن هذا الحكي كلياته باستخدام مثلا لينك مايكروتك هون ومايكروتك هون. في عندنا عدة انواع، في اس اكس تي. طبعا غالبية تجهيزات المايكروتك او تجهيزات اليوبيكويتي او تجهيزات الشبكات، يعني عم نحكي لينك تو لينك، يعني بوينت تو بوينت او بوينت تو مالتي بوينت، بيستخدموا التردد المتاح اللي هو 5 جيجا هرتز. طبعا هذا التردد لازم يكون مرخص من قبل الهيئة الناظمة. بتعطيك طبعا، هي اللي بتركب لك اللينك، او الشركه يعني شركه الاتصالات هي بتجي تركب لك اللينك، وبتستخدم تردد بحيث ما يتعارض مع غيرك، تحميك وبتحمي غيرك، وبتقدر تعمل لك وصل بين فرعين لشركه. او اليوم صار كثير عندنا مستخدم هذا الحكي موجود عندنا بالبلد. بتعمل لك لينك بين فرع فرع شركه وشركه، بشرط انه يكون في عندك خط نظر ولاين اوف سايت، وتقدر تعمل شيء بيسموه بوينت تو بوينت، وتقدر تبعت داتا قد تصل، طبعا نحكي على اي بي، قد تصل لحدود ال 200 او 300 ميجا بت بير سكند. وفي عندنا دشات قد تصل ل 600 ميجا بت بير سكند. طبعا حسب الموديوليشن المستخدم، ممكن يوصل ل 1024 كوام او 1048 كوام، حسب كم مايمو عندك، مثلا 2 ب 2 او 4 ب 4. حسب هلا التردد شبه ثابت اللي هو برينج ال 5 جيجا هرتز، وهذا الرينج المخصص للبوينت تو بوينت للشبكات. فهذا الشيء يعني موجود، صار بعدة بلدان، مو بس موجود عالميا معبر هذا الموضوع. طيب حنوقف هون. الدرس الجاي إن شاء الله حنحكي في موضوع آه، موضوع الكمالة، اللي هي حنكمل بموضوع الدايفرسيتي. ما بعرف إذا عم تشوفوا موضوع الدايفرسيتي، اللي هو بعد شيء يعني كروس بولاريزيشن، شيء يعني فيرتيكال وهوريزونتال. وبعدين حنفوت بتقنيات الوصل والتركيب، وكيف تحسبوا شيء بيسموه فرينل زون مع أمثلة عملية عليها، واللينك بادجت اللي هو كيف تعملوا بلاننج للينك مايكروويف. إن شاء الله الدرس الجاي، يعني يا الأخير يا قبل الأخير، حننهي هذا الموضوع. شكرا كثير لكم، والله يعطيكم ألف عافية.